السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، في هاد لا فيديو بغيت نتكلم لكم على واحد لا كومباني، واحد الشركة اللي هي كتقلب على الخدامة، لاقيه مشاكل. وهاد الشركة دارت عليها راديو كندا اللي هي واحد الجريدة هنايا، درت عليها واحد الارتيكل هذه تقريبا واحد 11 يوم كيظهر ليا لو 19 سبتمبر 2020. قبل ما نتكلم لكم على هذه الشركه، راه المهم غادي تفهموها من خلال النص. نقرا لكم النص ونحكي لكم كيفاش هنايا واحد القصه، ومن بعد ندوز لكم الشركه ولو ليان غادي نخليه لكم ان شاء الله. فمن طبيعه الحال نبغيكم تشوفوا الفيديو حتى الاخر، والناس اللي هما في الدومين من هذا المنبر تنقول لهم جربوا حظكم على وعسى تكونوا من المحظوظين تحصلوا على عقد عمل. اذا نبداو على بركه الله. قالك هنا راديو كندا شنو هنا العنوان تيقول لك assouplissement demandé pour embaucher des travailleurs étrangers au pays. يعني كيطالبوا الحكومه هنايا باش انها تخفف من دوك الشروط ديال انه اللي كتفرضها على لي travailleurs étrangers. إذا النص شي يقول؟ تيقول لك plusieurs secteurs de l'économie demeurent durement frappés par la pénurie de main-d'œuvre et la pandémie de Covid-19. يعني بزاف ديال القطاعات في الاقتصاد اللي هي حالي يعني كتبقى متضرره، ويعني مقصحه بهذا المعنى هذا بندره اليد العامله. ومن طبيعه الحال زيد عليها الوباء ne fait qu'aggraver la situation. يعني قال لك ما كيزيد الا يزيد الطين بله، كيزيد يعني يعقد الامور. Des employeurs demandent un assouplissement des règles d'embauche des travailleurs étrangers au pays qui sont laborieuses et freinent le recrutement. يعني كيطالبوا باش انه تكون تسهيلات بالنسبه للقواعد ديال كيفاش انك تشغل الخدامه، سيرتو ملي كنتكلموا على ديك الاليميه ولا ما يعرف بليتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي. يعني انه كندا كتفرض على الشركات انهم يخدموا بطبيعه الحال لي سيتويان كنديان ولي ريزيدون بيرمانون هما الاولين، عاد تشوف لي ترافايور اترونجي. ولكن الشركات تيقولوا لهم بدنا نسهلوا علينا شويه الامور باش يمكننا حتى حنايا نخدموا، راه حنا واقفين. فانتم غادي تشوفوا هذه القصه كيفاش دايره. فهنا تيقول لك avant l'arrivée de la Covid-19، يعني قبل المجيء ديال هذا الوباء، certains employeurs comme هاد الشركه اللي سميتها سيفي تك اي بي سي دروموندفيل، فين في المدينه ديال دروموندفيل، بيني ديجا ا ريكروتي، يعني كتألم باش انها تغوكروتي، لاقيه مشاكل صعوبه باش انها تلقى الخدامه. لو فابريكون دو ترانسميسيون، هاد الشركه هذه اللي هي لو فابريكون دو ترانسميسيون اي تا كور دو 15 employés depuis plusieurs mois. يعني عندها يلا 15 ديال الخدامه هذه شهور. لي ريسك لي على بانديمي، يعني هاد لي ريسك هادو مرتبطين بالوباء. زيد عليها سويفي دو لا بريستاسيون كنديان ديرجونس. اللي ما عرفش شنو هي لا بريستاسيون كنديان ديرجونس، هو انه الدوله الكنديه كانت الوقيته اللي بدا هذا الوباء فدارت لكاع الخدامه اللي هما كيشوفوا بانه الوباء تشكل عليهم خطوره على الصحه ديالهم، خرجت لهم لا بريستاسيون كنديان ديرجونس وهي $2000 في الشهر. ont exacerbé cette pression. هادشي هذا زاد يعني ورك على هاد الشركات وزاد عليهم لا بريسيون والضغط. pour tenter de répondre à la demande on a présentement du personnel de bureau. دابا هما كيتكلموا، شكون اللي كيتكلم؟ هادي احنا غادي نشوفوا شكون كيتكلم هنايا من بعد ما نقراو هاد السطوره. pour tenter de répondre à la demande قال لك باش نستجبوا للطلب on a présentement du personnel de bureau. قال لك عندنا البيرسونيل ديال البيرو ديال البيرو ماشي بيرو اي دي كادر اوتور كي ترافاي دون لوزين بور نو زيدي. قال لك كيخدموا في الوزين باش يعاونونا. ديبلور انيك موران، شكون هذه؟ المديره ديريكتريس دي ريسورس هيومان شي سي في تك اي بي سي.
l'entreprise s'est tournée vers le recrutement de travailleurs étrangers. مع ذلك دارت وتوجهات للrecrutement ديال les travailleurs étrangers pour pourvoir les postes vacants باش انها تملأ المناصب الشاغرة. Elle lance surtout ceux qui se trouvent déjà au pays et se cherchent un emploi. بطبيعة الحال كتبحث على اللي راهم ديجا كاينين في البلاد في كندا واللي كيقلبوا على خدمة. كوم مثلا كيلاني بن الخضر فوني دو تونيزي. هذا يعني غيكون شاب اللي هو واحد الترافايور اترونجي اللي جا من لا تونيزي pour refaire sa vie au Québec باش يعبد حياته في كيبيك. L'homme est arrivé au pays avec un permis de travail fermé. هنا القصة أنه هذا الإنسان هذا كيلاني بن الخضر جا لكيبيك بعقد عمل مغلق auprès d'un employeur de Granby. جا عند واحد المشغل في المدينة ديال Granby. Le séjour s'est toutefois avéré infructueux et les démarches pour se trouver un nouvel emploi sont laborieuses. بطبيعة الحال مع هذا الوباء ومع هذا سميتو فباش أنه يلقى يعني شغل صعيب سيرتو انه ملي الشركات خرجوا الخدامه فاللي هو عنده عقد عمل فيرمي ما قدرش يلقى شي خدمه. هنايا دي زومبلويور سو سون انتريسي ام دابا هنايا شكون كيتكلم حنا غنشوفوا شكون كيتكلم. قال لك المشغلين اهتموا ا مون بروفيل بالملف ديالي مي لو بروبليم سي لو بيرمي دو ترافاي فيرمي هو داك عقد عمل مغلق. جو ني با لو دروا دو ترافايي افيك ان نوفيل امبلويور اكسبليكتيل. قال لك ما استطعتش باش انني نخدم مع شي مشغل اخر كيف ما تيشرح هو. Sa candidature a finalement été retenue. قال لك الملف ديالو الترشيح ديالو واخيرا il a été retenu par CVTech IBC qui ne peut toutefois l'embaucher rapidement à cause des formalités administratives اللي مع كامل الاسف ما يمكن لهاش تامبوشيه بسرعه ولو انهم اهتموا به وكل شيء ولكن a été retenu sauf que بسبب هاد الاجراءات الاداريه. Le processus de transfert du permis de travail amène des délais. يعني داك الاجراءات ديال هاد البيرمي دو ترافاي هاد رخصه العمل ضروري كتمر على بزاف ديال المراحل وعندها واحد التجهيله واحد الاجل اللي ضروري خص تدوز منه. اكسبليك انيك موغان هذيك المديره. اون بارل دو بليزيور موا كنتكلموا على شهور عديده. Il faut recommencer les démarches avec l'UIMT. هنا كتشرح وكتضيف كتقول بان خصك تبدا خص نبداو هذوك الاجراءات مع الUIMT اللي قلنا اللي هي ايتود دامباكت سور لو مارشي دو ترافاي اللي هي المساله ديال انه كندا كتبغي انه الشركات يخدموا الكنديين ذوي الجنسيه الكنديه او لا لي ريزيدون بيرمانون. Et les certifications d'acceptation de Québec يعني CAQ. Et il faut refaire une démarche qu'on nous dit simplifiée, mais qui a de longs délais. وكتقول بانه خص تعاود دار اجراءات اخرى اللي تيقولوا لنا بانها راها سهله ولكن راها مي كي ا دو لون ديلي عندها اجل طويل. Je veux prendre le poste le plus rapidement possible. كيلاني بن الخضر ترافايور اترونجي هو دابا تيقول انا بغيت ناخذ لو بوست في اسرع وقت ممكن. الله يكون في عوانه مسكين والله يكون في عوان الجميع. دونك هذه التصويره هذه الصوره ديال انيك موغان ديريكتريس دي ريسورس هيومان شي سيفيتك اي بي سي اي كيلاني بن الخضر ها هو هنايا. حظ موفق ليه والله يسهل عليه ويسهل للجميع. فوتو ديال راديو كندا هذه بليزيور كا سيميلير قال لك امثله كثيره اللي هي مشابهه لهذه المساله. Ce dossier n'est pas unique selon Martin Champoux, député fédéral de Drummond. النائب الحكومي ديال كندا ديال درامون قال لك بان هذا لو دوسي ماشي اونيك ماشي فريد من نوعه. Selon lui, même si certaines candidatures de travailleurs étrangers peuvent être traitées rapidement, plusieurs délais sont difficiles à justifier. قال بالرغم من انه يعني بعض لي كونديداتور بعض الملفات ديال المرشحين ديال هاد لي ترافايور اترونجي يمكن لهم يتريتاو رابيدمون بسرعه لكن
اجال plusieurs délais sont difficiles à justifier. يعني كاينه شي اجال اللي هي يصعب انك تشرحها، ما لقاش شي عبارات باش يشرح هذا التاخير. Si on continue à s'embourber dans la lourdeur administrative, on ne cédera pas, se tient le député. يعني الا بقينا مستمرين في هذا الثقل الاداري وهذا البطء وهذا الشيء هذا ما غاديش نقدروا نتعاونوا. soutient le député. Je pense qu'il faut faire preuve d'un peu de flexibilité et permettre à ces travailleurs là, dans un contexte où l'employeur lié au permis de travail fermé ne peut lui offrir la charge de travail prévue au départ. Je pense qu'il faut faire preuve يعني d'un peu de flexibilité. خص تكون شويه ديال الفليكسيبيليتي، تكون شويه ديال المرونه باش تسمح لدوك هاد لي ترافايور هاد العمال انهم يعني تسهل المأموريه ديالهم. Qu'on puisse permettre à cette personne de bien gagner sa vie et de permettre à ceux qui ont besoin de pouvoir les recruter. باش انه هاد الناس اللي باغيين يعني يعيشوا حياتهم وفي نفس الوقت نساعدوا حتى دوك الناس اللي محتاجين انهم العمال مثله. Déterminés à offrir l'emploi à Kilani Ben Lakhdar, les dirigeants de CVTech espèrent que leur cri de cœur permettra maintenant d'accélérer le processus. Donc كيتمناو انهم هاد الناس هادو اللي هما بغاو يعطيو العام يعطيو يوفريو له العمل باش يخدموه للسيد كيلاني بن الخضر، هاد المسؤولين ديال هاد الشركه سيفيتك يعني كيتمناو انه هذا البروسيسوس يعني يعني يكون سريع. كان هذا النص ديال راديو كندا اخواني. انا غادي ندوز لكم الموقع ديال هاد الشركه هذه اللي سميتها سيفيتك اي بي سي، وغنخلي لكم الموقع ديالهم. دونك هنايا هذا هو الموقع ديالهم، انتم كتشوفوا المنتوجات ديالهم هما شنو هما. هادو داك الدراجه الناريه ديال اللي كتكون في الثلج، وهاد الالات هادو اللي كاينين هنايا سياره، وهذه يمكن ديال الجولف كيظهر لي هادو كيتستعملوا واقيلا في الجولف، هادو حتى هما تيكونوا في الثلج ولا ميم اون توكا. هادو لي برودوي اللي كيستعملوا، ومن طبيعه الحال هما بغاو الناس اللي هما تكون عندهم داك ليسبري ديال لا كونسيبسيون ولا فابريكاسيون ميكانيك، واللي عندهم مع لي لوجيسيال. هنايا التعريف تيقول لك CVTech se développe et réalise de nouveaux défis grâce à l'entière participation et à la qualité des employés qui composent son équipe. Chez CVTech IBC, nous privilégions l'interaction, le respect, l'accomplissement de nos membres et la responsabilisation de chacun d'eux. Si vous désirez vous mettre sur les rangs et croyez pouvoir mettre à profit vos attitudes et connaissances dans un environnement où vous ferez la différence, consultez la liste des postes disponibles. هنا غادي تكليكو على البوست ديسپونيبل. هنا الا بغيتي تيقول لك فيت نو بارفونير فوتر سي في اون ليني. هنا هنا de façon هادو لي ليان كي سوم نو نو برودوي نو سيرفيس devenez client fournisseur soutien carrière média contact. هنا الا مشينا مثلا نو برودوي بول موتريس بولي ماني كور وان نوفو برودوي ان توكا تديروا دخلوا اخواني لهادشي غتشوفوه. امبلوا ديسپونيبل. Donc emploi disponible هنايا كيشرح لك شنو هو les exigences en technique génie mécanique conception, 5 ans d'expérience pertinente, expérience pertinente sur le logiciel de conception 3D, connaissance de SolidWorks un atout, anglais fonctionnel ماشي زعما يعني fonctionnel هذوك les mots techniques, qualité recherchée, intérêt dans le secteur des véhicules récréatifs et routiers, esprit d'équipe, créativité et autonomie, attitude à concevoir les formes en fonction des procédés utilisés, souci du délai, du détail, attitude à comprendre, simplifier, améliorer les concepts. Le défi vous intéresse. Situé au centre du Québec, في الوسط ديال المقاطعة du Québec. Notre entreprise est reconnue pour son dynamisme, son savoir-faire et ses valeurs bien ancrées. Vous désirez joindre nos rangs, rien de plus simple. Veuillez nous faire parvenir votre curriculum vitae et à l'attention du service de ressources humaines à l'adresse suivante ou par courriel. L'adresse suivante ديالتهم ها هي فين تصيفطوا courriel ديالهم ها هو
لادريس ديالهم ها هي 300 رue لا بونتي دروموندفيل. دونك دروموندفيل راه الا عقلتوا اخواني كنت درت فيها فيديو مع واحد الاخ عبد الرحمن، الطباخ المغربي من مدينه اكادير. ان توكا اخواني، ف هذا الارتيكل ما عنديش اللين ديالو لانني غير كوبيتو ودرتو في الوورد، وهذا لو لين غادي نخليه لكم ان شاء الله بحول الله. كنتمنى من الله يا اخواني تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه هذه، وحاجه الناس اللي هما كيشوفوا ريوسهم في هذا لي كاليفيكاسيون في هذا لو بروفيل، فما عليهم الا يرسلوا يجربوا حظهم، لانهم كيف ما هادو مشاو عند هذا التونسي اللي غادي يعاودوا معاه لا بروسيدور من الاول، فانتوما تقدروا تصيفطوا لهم ديريكت، بويسك هادو عندهم لانتونسيون باش انهم يروكريتيو الناس دو ليترونجي. وانتوما كيف ما حكيت لكم انهم الناس ديال البيرو لي كادر دخلوا اللوزين باش يعاونوهم، تلمو عندهم واحد النقص ما تصوروش، مخنوقين مخنوقين مخنوقين. دونك اخواني المخلصين لهاد القناه، كنشكركم على الاخلاص ديالكم، واللي دخلوا بالصدفه كنقول لهم ضغطوا على زر اعجاب وزر اشتراك باش ديما يجيكم الجديد دائما دائما دائما، وما غتندموش الا اشتركتوا في هذه القناه. كنقول لكم سلامي وتحياتي من كريم في قناتكم كريم كندا بلوجز، والسلام ورحمه الله تعالى وبركاته.